سيدي، راح روح لنقطة المراقبة. طيب ماشي. بين معك شيء؟ سيدي، في مخيم قريب منا 700 متر تقريبا. الله يلعنهم. الله يلعنكن، هالشي مو منيح بنوب. نحن لازم نمرق بأسرع وقت. شو أوامرك سيدي العميد؟ إذا علقنا رح نخسر وقت أكتر. نفس الشي رح يصير إذا حاولنا نلف حواليهم. ما في طريقة لنوصل لفرقة أوغوز قبل بكرة الظهر. بعرف ميرت، بعرف. بس يمكن عندي في طريقة أسرع. حاول توصلني مع المقر فوراً، يلا. حاضر سيدي العميد. الجنرال بوسكير رح يحل المشكلة. هالحل رح ياخذ وقت، بتعرفي هالشي مزبوط؟ مزبوط سيدي الجنرال، بس رح يكون أسرع من أي شيء تاني ارتجالي، وبهالطريقة فينا نخلي المنظمة تعاني من خسارة كبيرة وتقل فعاليتها بالمنطقة، وهي فرصة لإلنا سيدي الجنرال. انتظري مني اتصال. حاضر سيدي الجنرال. يا ابني، أعطيني القاعدة 21 الجوية بديار بكر هلأ فوراً. حاضر سيدي الجنرال. اسمعني ميرت، لازم نزرع إشارات للمنطقة المستهدفة. سيدي، أنا بحلها سيدي العميد. درموش، هي المهمة خطيرة، يعني جندي محترف. سيدي، بعرف قديش الموضوع خطير. رح أتسلل للمخيم وأعطي إحداثيات الهدف للعمليات. خلال دقيقتين بالكثير بنطلع من المنطقة بعد ما أبعت الإشارة. ما تخافي، رح روح لمكان آمن خلال القصف. اطمني، فيني أعمل هالشي. درموش. سيدي، لازم نساعد فرقة أوغوز بسرعة، ولازم نطلع من هون بأسرع وقت. بتعرفي إنه أنا سريع. صح، أنت سريع. ماشي، الضابط يالتشين رح يكون عينك، ولازم تكونوا حذرين كتير. إذا بيصير لك شي رح أشلك عيونك. عم تفهم علي درموش؟ اطمني سيدي العميد. يلا تحرك. الصقر 66 سامعني؟ عندنا إشارة من الهدف صح؟ إشارة الهدف 632 ميجا هرتز. يالشين، الطائرة القاذفة أقلعت، استعجل. حاضر سيد العميد. درموش، خليك متذكر قدامك في دقيقتين بالكتير، بعد الإشارة بدي إياك تكون سريع، عم تفهم علي؟ أسرع من البرق سيدي. استلمنا الإشارة، دقيقتين. علم سيدي، 432 ميجا هرتز، تقريباً 90 ثانية. درموش بكفي لهون. درموش، ما في داعي تغمق لهالدرجة بنوب. بدي أتأكد أكثر. درموش، سيدي العميد، كل شيء تمام، أنا راجع. اطلع بسرعة درموش، يلا يلا. استنى استنى درموش، استنى. استنى. هلا دورموش اطلع فورا، يلا. دورموش دورموش اركض، في جندي هنيك، يلا اركض. كشفوهم سيدي. اطلعوا من هنيك فورا يا شباب، يلا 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 يلا. دورموش اطلع من هنيك، دورموش اطلع. جاهز للإطلاق. درموش، يلتشين، ردوا علي، ردوا علي، حدا يقول شيء. سيدي عميد، سيدي أنا بخير. يلتشين ممتاز. ودرموش؟ سيد العميد ما بعرف شو صار معه. درموش؟ تمت المهمة سيدي، صار فينا نكمل. خلينا نكمل سيد درموش، رح أقتلك إذا بلاقيك منصاب. شكراً إلك سيدي العميد. خلينا نكمل.